السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمود صار. في الدرس اللي فات احنا كنا وقفنا عند الجزء ده وخلاص. احنا حطينا شوية المودلز بتاعتنا، بس كان ناقصنا شوية ارينجمنت وشوية تعديلات كده بسيطة ممكن تتعمل. طيب انا بقول ان ممكن التابلت ده يجي الناحية دي عشان حاسس الناحية دي فاضية، وحاجة صغيرة تيجي الناحية دي. تمام، فممكن مثلا هنجرب طبعا. التابلت فين؟ التابلت اوكي هنا بالشكل ده. فممكن مثلا خليني اقول له هنا solid بالشكل ده كده، واروح من هنا اشغل تاني الامبتي، وهقول له بعتهولي هنا كده بالشكل ده. اعتقد كده هيبقى كويس هنا. وهاخد السماعة، لا دي مش السماعة. السماعة ممكن تتحط مثلا هنا كده. ده كده بتاع السماعة. ممكن اخد السماعات خليها هنا مثلا، مش وحشة برضو. والماوس ده اجيبه كده. تمام. طيب انا عايز اعمل حاجة مهمة. فين الكاميرا بتاعتي؟ عايز ادخل على اعدادات الكاميرا وادخل على اعدادات الكاميرا، ادخل من هنا. عايز الفيو بورت ديسبلاي، عايز بس اعمل لا مش من الفيو بورت ديسبلاي، انا عايز سيف اريا. محتاج السيف اريا جدا. خلي بالك انها مهمه قوي دلوقتي بالنسبه لك. طبعا ده مش مهم قوي، يعني ده يعني الواي مش مهم، لكن التايتل سيف اريا ده مهم، والاكشن ده مهم برضو. حاجه زي كده. وعلى فكره الديزاين بتاعنا عريض قوي، فلازم الحاجات دي كلها يبقى اليمين على قد الشمال عشان الديزاين ما يجيش منك في اتجاه. انت فاهم الفكره فين؟ فلازم ده يبقى واخد اتجاه كده، وتبقى الحاجات دي بسيطه. فانا ممكن مثلا اخد التابلت ده بتاع بص هو غريب قوي، كبير جدا بتاعه، كل شويه بتلخبط فيه. بس اوكي، ده كده التابلت اهو. ممكن اخده هنا كده. هيبقى كده مثلا. ممكن اسكيله شويه، او بدل ما اسكيله شويه انا ممكن اجيبه قدام واعمله حاجه زي كده، بس ان هو يملى الفراغ اللي موجود عندي ده كده. واخد الماوس جي، احطه هنا. ودي برضو غريبة قوي بصراحة. مش سهل ان انا اجيبه بصراحة، يعني مش سهل خالص ان انا اجيبه. حاجة كده، بس دي انا عايز اديها روتيشن. اوكي. انا كنت دايس شيفت عشان ما تدينيش روتيشن عالي، وعلى فكرة عايزة تطلع قدام شوية. ماشي، عشان بس تقفل معايا الكيرف ده. وده كده. انا عايزها بس تقفل الكيرف بتاعي ده كده. وده ممكن اخده هنا، يعني يكون شكله كويس. بص هو يا دوبك انت، بص انت عاملها ازاي، يا دوبك مسمعين بالشكل ده فخلاص يعني.
بس لازم شويه فاريشن برضو كده، اللي هو يعني ميبقاش الحاجه ايه يعني، اللي هو كانهم مرصوصين رص. هي بتبقى على حسب بقى انت عايز تعملهم ازاي يعني، دي حاجه ليها علاقه بالايه بالذوق مش اكتر. انت ممكن تعملها احسن مني. ماشي، برضه حاسه مش عاجباني، بس هنشوفها في الرندر هتطلع عامله ازاي. وده على فكره ممكن يتحط هنا عادي جدا بقى. يعني ممكن احط ده مثلا هنا كده كده. اه انا شغال على اللوكال. ممكن اعمل كده واشتغل مانوال وخلاص، اجيب هنا كده شويه. اوكي. طيب احنا عايزين نشوف دلوقتي هو وصل معايا لايه. فهقول له هنا كنترول، او مش كنترول بقى، بدوس على حرف زد واشوف الريندر كده. فلو عجبتنا فخلاص بنعتمد على كده، ولو ما عجبتناش خلاص مش مشكله. بنشوف. تمام. يعني مش احسن حاجه، فممكن نعدل برضو. تمام، اول حاجه عايزين نعدل دي. هناخد دي كده وروتيشن. تمام، على اللوكال. تمام، بس انا لازم اربط على الزد الاول، بعد كده ادوس زد تاني عشان اربطها على اللوكال. واسيبها كده واشوف هتعمل معايا ايه. كويسه. روتيشن تاني على لا مش على اللوكال بقى، انا عادي ممكن يعني، ممكن انا عايز اعمل لها روتيشن بس من هنا كده بس يعني. مش تبقى اسهل يعني، مش تبقى سهله خالص بصراحه. بص مش تبقى سهله خالص. فانا ممكن اعمل لها روتيشن من هنا كده، ارفعها فوق شويه لان انا حاسس انها مايله قوي. مش عايزها مايله قوي كده. لا. ماشي ماشي. ماشي مفيش مشاكل. خليني اشغل تاني من هنا. ده كده. واجيبها تحت شويه. حاجه كده. وناخد ده، اكسر بيه بس الماتيريال كده. اكسر بيه اللون الاسود. حاجه زي كده. اوكي مفيش مشاكل. فاضل ايه تاني؟ فاضل ايه تاني؟ طبعا عايزين بقى نغير شويه الماتيريالز ونغير شويه الحاجات دي. وده الروتيشن بتاعه مش عاجبني يعني، الاورينتيشن بتاعه اتجاهه مش حلو. فده ممكن مثلا، انا هات لي بس اللوكال وهاتهولي كده. تمام، خليه يبص اللي جوه. على فكره من هنا هتبقى احسن بكتير. خليه يبص لجوه وارفعه لفوق. حاجه كده. تمام. ايوه. بس يعني بص لجوه قوي. اوكي. هاته كمان. ايوه. يبص لجوه كده بس ايه يعني، لجوه بمعنى كلمه لجوه يعني. ممكن ينزل لتحت على فكره كمان، يدينا مساحه. والماوس ده ينزل لتحت شويه برضه يدينا مساحه. حاجه كده. ممكن نعمله كده. الماوس ده والجزء ده حاسه فاضي. تمام، فاحنا ممكن ندخل بده شويه لان دول كمان ما سمعوش للاخر، ما تنساش يعني احنا برضو لما عدلنا ما سمعوش للاخر. فانا ممكن اروح على اعدادات الكاميرا بتاعتي واخش على السيف فريم وابدا ازود شويه. فلاقي ان انا معايا مساحه ان انا ادخل ده لجوه اللي هو التابلت. فانا ممكن اخد التابلت وادخل بيه لجوه. على فكره انت مش مجبر طبعا انك تشتغل كده يعني قوي. وعلى فكره احنا ممكن نعمل كده كمان، لسبب ان انا عامل شبه دايره. فلما تيجي تحط ده هنا فهيكمل معاك الدايره، فمفيش مشاكل. هو لو دخل جوه شويه عادي.
تمام. واللابتوب على فكره ممكن يلف شويه معانا، اللابتوب ممكن يلف شويه، اديله روتيشن على الاكس. ايوه لا انا قلت ليه ما اشتغلتش روتيشن على الزد، روتيشن زد. ايوه ايوه كده يا راجل. بص كده لما هيبدا يلف معايا شويه هيبدا يبقى فيه المساحات الفاضيه مستغله. تمام. وده ممكن يدخل بقى جوه شويه. معلش انا يعني بحب ما اعمل حاجه اعملها صح قوي. تمام. ولكن انت مش عايز تشتغل بنفس الطريقه، مفيش مشاكل، هتفرق معاك جدا لما تظبط الحاجه مظبوطه يطلع معاك ديزاين شكله كويس. طيب كده انا خلاص خلصت الرينجمنت بتاعي، كده انا خلاص مش محتاج منه اي حاجه تاني. بس فاضل لي ان انا ابدا اظبط الماتيريالز بتاعته، يعني ان انا ابدا بقى دي اظبط ماتيريالز الحاجات اللي موجوده عندي. تمام. النهارده هنظبط الماتيريالز، بعد كده هنبدا نظبط الاضاءات. الماتيريالز النهارده مش هظبط في الماتيريال، انا هظبط في الالوان، يعني انا درجه اللون مش عجباني فهظبطها. تمام. هدوس كنترول اس، ودرجه اللون اللي مش عجباني بظبطها، لكن مش الماتيريال، لان الماتيريال نازله مظبوطه. ما تنساش ان الماتيريال بتاعته دي تنزل مظبوطه. وعلى فكره الاورينتيشن بتاع ده ممكن يتعدل كمان، لان انا عايز كل حاجه تبقى داخله لفه في وشها للكاميرا. فاهم؟ ايوه. يعني يبقى كده، وده وشه يبقى لتحت، يعني السماعه دي تبقى وشها لتحت، انها تبقى باصه للكاميرا، اتجاهها يبقى للكاميرا كده مثلا. يعني مش عارف، حاسس انها يعني بقت مش احسن حاجه، ولكن تمام. برضه انت باختيارك، على فكره كانت الناحيه التانيه احسن، كانت الناحيه التانيه احسن على فكره. اوكي كده وكده مثلا بالشكل ده. ماشي حاجه كده. طيب هنبدا نظبط الماتيريالز، ولو في حاجه ما عجبتناش واحنا شغالين كده هنبدا نظبطها. كنترول اس، بعد كده اروح على الماوس ده واروح لتاب الماتيريال، هلاقي عندي 2 ماتيريال. انا الماوس ده انا عايز لونه ابيض، صح كده؟ فدبل كليك، سوري مش دبل كليك ولا حاجه، هروح اختار على ده كده. تمام. بعدين اروح من هنا وارفع الساتوريشن بتاعه شويه. تمام. اخليه مش ساتوريشن بقى، الفاليو القيمه بتاعته خليه 0.9. تمام. يبقى منور شويه. واروح على الماتيريال الثانيه نفس الكلام برضه اخليها هنا 0.9، واشوف كده هيبدا ينور معايا بالشكل ده. لكن فاضل نقطه مهمه جدا، السكرول بتاعته لونها برضو ابيض. هو بس الموبايل ده الماوس ده فين؟ لازم اروح بس على الماوس الاول واشوف الكوليكشن بتاعه. كوليكشن ده الماوس جيمنج، الوايرلس ماوس اهو بالشكل ده. انا عندي هنا البيز واخده 2 ماتيريال، لكن التوب ماشي ناخد نفس الماتيريال، بس الويل هي اللي مش واخده نفس الماتيريال معايا. فانا ممكن اعمله كده، بس مش هيبقى ابيض قوي. يعني ممكن مثلا اديله مثلا بدل ما كان 0.9 ممكن اخليه 0.6 حاجه كده، عشان برضه يبقى باين ان هي العجله باينه، بس مش عارف هتبان معانا قوي. لا هي باينه دلوقتي، شايف باينه ازاي؟ باينه من هنا. تمام. انا عايز ادوس على حرف الان والفيو، اقفل الكاميرا. لا مش عايز اقفل الكاميرا، عايز افك الكاميرا واخش زوم. واشوف كده هل هتظبط معايا ولا لا. انا عايز بس الجزء ده. تمام، بس يعني عايز تبقى اغمق شويه، عايز تبقى اغمق شويه. بوينت 4 كانت كويسه على فكره. بص كده يعني شكلها كويس. تمام. ماوس ابيض بس السكرول بتاعه دايما لازق لونه مختلف يعني. دي كويسه دي كويسه. طبعا الجرافيك تابلت ما ينفعش نغير لونه، نخلي بعد كده هنا، لان هو لازم يبقى لونه اسود بالشكل ده. بص انا يعني لفيت طلعت من الكاميرا، مش مشكله، ممكن اعمل بس كنترول زد، مش مهم، مش مهم عشان انا ما طلعتش من الكاميرا. خلاص مش مهم عادي. ممكن ادوس هنا على زرار الزيرو.
عشان يجيبني هنا تاني. انا ما كانش ينفع ان انا الف اصلا. وده 0.4 زي ما هو. تمام، خليني اجي هنا كده. ده الماتيريال بتاعته مش عجباني بصراحة، كنت عايزها يبقى لونها جراي، يعني كنت عايزها يبقى لونها جراي، بس مش مهم. خليه مش مشكلة عادي. و ده بقى ده اللي يهمني جدا دلوقتي، الموبايل ده. فخليني اروح على ايفون اللي هو ده، واروح اشوف. بص هنا البادي لونه كريمي كده، فانا مش عايز اللون الكريمي ده خالص. انا مش عارف ليه الماتيريال مش بتفتح بادي. ده عشان معمول بشيدر، فمش هينفع ان هو يتفتح من هنا. اوكي مفيش مشاكل. انا كده محتاج ان انا اقول له سبليت هوريزونتال بالشكل ده، واروح بقى من على الشيدر اديتور. تمام، السيرفس، شايف السيرفس هنا كده بالشكل ده. ممكن اعمل كده، او ممكن اعمل حاجه جميله جدا، شيفت ايه، وانزل من هنا ديفيوز. او بلاش، انا ممكن انزل انا ممكن انزل له ماتيريال جديده، يعني انا عايز ده ينزل له ماتيريال جديده. انا مش فاهم هو. طيب خليني مثلا ممكن اغير له من هنا. انا مش عارف هو بصراحه، يعني مش عاجبني خالص، مش عاجبني خالص، بس تمام. ده برضو ده الجلوسي، ده لون الجلوسي. انا عايز الديفيوز. اوكي ماشي، رجع لي بس الجلوسي ده زي ما كان. تمام، عايزين نرجع لون الديفيوز بالشكل ده. طبعا انت الحاجات دي انت مش مضطر انك تعملها، عادي جدا، انت ممكن تسيبه زي ما هو عادي، مش مشكله. انا عايزه لونه اسود على فكره، كنت ممكن انزل واحد اسود والله واريح دماغي، بس ماشي. اروح على الكلر، انا مش عايز الهيو خالص، انا عايزه لونه اسود. تمام، هنا تعال نشوف. ده النورمال عادي، مالناش دعوه. البيس كلر عادي جدا، ممكن اجيبه باللون ده. مش عايز عليه هيو. نشوف كده لو دخلنا زوم، نشوف شكله هيبقى عامل ازاي. اوكي، برضه اعطيني لون غريب قوي هنا. بص، ريد. كده، وبعدين هبدأ ارفع لفوق كده شوية. بس اعطيني لون ازرق، معرفش ليه. مش عارف، بس اوكي. يعني انا بص هنا، مش عايز الهيو خالص، انا عايز الهيو زيرو حضرتك، انا عايز الهيو زيرو. اوكي تمام، هو كده كويس بالنسبة لي. فانا ممكن ارجع لورا واشوف المشهد بالكامل. ده انا عايزه اسود ليه؟ عشان يكسر. ما هو انا عندي هنا لونه ابيض، فانا عايز عشان يكسر بس الالوان، مش اكتر من كده. ده لونه ابيض برضو مش وحش، حتى عامل ماتش مع الكيبورد. هنا دي ممكن اخليها ابيض، ممكن اسيبها احمر بقى زي ما هي عادي جدا. خليني اعدل شويه في الماتيريال دي، ماتيريال الموبايل. بس هو انا عايز الاول بس اشوف هو فين. ماشي، ده خلاص مالناش دعوه بيه، واكم مالناش دعوه بيه. هو الايفون، اعتقد الايفون التاني اللي هو ده، ايوه كده. تمام، الماتيريالز كلها اعتقد هتبقى هنا، اعتقد كل الماتيريالز هتبقى هنا. حلو قوي. ده الميتال. تمام، الصوره فين؟ ما هو هنا لازم يبقى فيه صوره. يعني الكاتشر دي موجوده فين؟ خليني افتح كده. هو في اكتر من مش طبعا. ايوه، هي دي المش اللي انا كنت عايز اعدلها. هتعمل ايه بكل بساطه؟ بص هنا هو حاطط الصوره على الايميشن عشان ما تدينيش ريفليكشن، ما تدينيش اي حاجه خالص. تمام، يعني مش عايزها، مش ريفليكشن، ما تدينيش ديفيوز. عادي جدا، انا من على الايميشن انا ممكن
الغي ده خالص، كنترول واقطع. بص كده اداني لون عامل ازاي، واروح من هنا واقول له لو سمحت اديني لون جراي بالشكل ده. فيبقى ده شكل الموبايل. يعني انت فاهم الفكره انا بعمل ايه؟ انا بديله حاجه زي كده عشان يديني شكل الموبايل مش اكتر. تمام. بس طبعا هنا ريفليكشن عالي جدا فهو رافع الميتاليك، فانا مش عايزه يعمل كده، لا قلل لي الميتاليك ده خالص. والسبيكلر ديت 0.5، ومش عايز روفنس، مش عايز عليه روفنس يعني بالشكل ده. ممكن مثلا حاجه زي كده. بس طبعا هو للاسف لما هيجيب من بره هيجيب حاجه مش احسن حاجه، فخلاص مش مهم. تمام. سيب الملون دي كده خلاص، انا هكتفي بهذا القدر. وممكن والله ممكن ارجعها تاني زي ما كانت، ممكن ارجعها تاني زي ما كانت والله، لان انا حاسس انها مش احسن حاجه برضو. ماشي. عموما كده متاحه وكده متاحه. انا وريتك الطريقه دي ووريتك الطريقه دي، تقدر تعدل زي ما انت عايز. ده ممكن اسود برضو بس خليه باللون دوت، لان معانا واحد اسود واحد تاني ايه مش اسود، لون مختلف. اوكي. اعتقد كده كل حاجه تمام. في ايه تاني ممكن يتعدل؟ الماتيريال بتاعته، ماتيريال كويس، ده كويس، ده تمام. ده بس ممكن يعني ازود الابيض اللي فيه شويه بدل ما هو باللون ده كده. طبعا مش عارف انهي واحد، مش عارف انهي ماتيريال، بس انا هجرب كده. لا مش هو. هنقعد نعدل كتير بقى، ندور كتير للاسف. ميتال لا، اعتقد بلاستيك. اعتقد هو حاجه بلاستيك ولا مش بلاستيك؟ لا مش بلاستيك. ايه المفروض ان هو اللون ده، ده تكتشر لا. ماشي. عموما لو انت حسيت ان انت ممكن تغير. مش ده طبعا، مش ده طبعا. هو لونه جراي قوي وانا مش عاجبني. انا حاسس ان هو ده الجراي لوجو. انا حاسس ان هو ده والله، انا حاسس ان هو ده. واعتقد ان هو ممكن يكون متاخد من الكيبورد على فكرة. بس تمام مش مشكلة. اعتقد ان هو ده تكتشر. تمام. انا كده خلاص خلصت شغل. تمام. خلصت تعديل على الماتيريالز. خلاص كده خلاص عملت خلصت تعديل على الماتيريالز. ممكن بقى المحاضرة اللي جاية نبدأ بقى نظبط الإضاءات، عشان أنا عايز أعمل بقى إيه شادوهات وحاجات زي كده. تمام. أتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. أشوفكم على خير إن شاء الله في الدروس اللي جاية. كان معاكم محمود صقر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.